La question 7. Donnez l'expression de l'énergie d'électron EN. Donc, هذا le symbole, يعني الرمز ديال l'énergie d'électron. Donc, غادي نحددوا هاد l'énergie d'électron في l'état fondamental ou في l'état excité. D'accord? اللي كتكون في الحالة ديال الاستقرار وفي الحالة ديال عدم الاستقرار. D'accord? Voilà, donc دابا غادي نحددوا la première cas, l'énergie des électrons في le cas fondamental. Voilà, donc في الحالة ديال fondamental, l'énergie EN égale quoi? Égale E0 multiplié par, voilà, multiplié par Z au carré divisé par N0. C'est bon. Dans l'état excité, l'énergie des électrons égale quoi? Égale à E0 multiplié par, voilà, Z. Regardez bien, هنايا في الحالة ديال fondamental عندنا Z وفي الحالة ديال l'état excité فوالا كنزيدو هاد الايطوال يعني هاد النجمة. داكوغ فوالا وكنعملو كذلك هنايا او كاري ديفيزي بار كوا. فيت اتونسيون عندنا هنايا ديفيزي بار ان او كاري. داكوغ ديفيزي بار ان او كاري. فيت اتونسيون دونك عندنا هنايا ان او كاري. داكوغ فوالا شحال كتساوي هاد او زيرو؟ فوالا لا فالور دو او زيرو égale quoi? Égale à moins 13,7 électron volts. D'accord? كذلك E0 راه كتساوي moins 13,6 électron volts. D'accord? دابا خصنا نعرفوا la relation entre هاد الزد اللي هو le nombre d'atomes ou bien le nombre de protons ou bien le nombre des électrons en fonction هاد le nombre de protons في l'état excité. Donc Z égale quoi? Donc le nombre de protons في l'état fondamental اش كيساوي؟ كيساوي le nombre de protons في l'état excité plus sigma. Voilà. نهار ليكزيرسيس راه كيتعطى لكم هاد سيغما. داكوغ وهاد زيد راه ديجا كتحددوا انطلاقا من واحد لو سامبل او بيان واحد ليليمون ديال الكربون على حسب داكشي اللي غيتعطى لكم نهار الامتحان. داكوغ هنا كيبقى فقط غير التعويض. فوالا. Je passe à la question 8. Donnez l'expression de la force électrostatique. Donc la force électrostatique, اش كيساوي؟ كيساوي moins au carré divisé par 4 pi epsilon 0 R au carré. C'est très bien. La force centrifuge égale quoi? Voilà, égale à mv carré. Voilà, donc mv carré divisé par R. Voilà, donc la force centrifuge égale quoi? Égale à mv carré divisé par R. Voilà, donc شنو يعني le rôle يعني الادوار ديال هاد دونك هاد لا فورس ديال الالكتروستاتيك ولا فورس سونتريفيك. دابا غادي نرجعوا يعني اونيتي ديال لاتوم يعني الدراسه ديال لاتوم. داكوغ كنعرفوا لاتوم دونك عندنا ان نويون. داكوغ دونك هذه هي لو نويون. سي بيان هاد لو نويون لي كاركتيرستيك ديالها عندها بروتون وعندها لو نوترون. فوالا دونك الا خدينا دونك فوالا الا خدينا ان هيدروجين فوالا عنده زد ايكال كوا؟ ايكال 1. داكوغ سيتادير غادي يكون عندنا في لا بروميير ديال لا كوش غادي يكون عندنا انيس. فوالا انيس 1 سيتادير غادي يكون عندنا ان سول الكترون. فوالا دونك عندنا ان سول الكترون اللي كيدور على هاد لو نويون. داكوغ فوالا اللي كيدور على هاد لاتوم في وسط لو نويون. داكوغ دونك شنو اللي تيخلي هاد الالكترون انه يعني ما يسقطش في وسط هاد لو نويون؟ دونك شنو اللي كيخلي هاد الالكترون كيدور؟ داكوغ كيدور وما كيسقطش لينا في هاد لو نويون. دابخي دونك هذا كيتسمى لو موديل ديال بور. حيت كاين واحد الموديل ديال رودروفورد عنده يعني لا تيوري لانفيرس تيقول لك باللي عندنا لو نويون. داكوغ عندك لو نويون وعندك الكترون. داكوغ هاد الالكترون يعني كيدور. داكوغ تيكون عنده هو واحد الانرجي
دونك هاد الالكترون كيكون عنده واحد لينيرجي داكوغ كيدور بواحد لا فيتاس دو اكسيليراسيون داكوغ ابخي ملي كيتنقص ليه داك لينيرجي يعني ملي كيتنقص ليه ديك القوه ديالو داك الجهد ديالو اشنو تيوقع داك الالكترون كيسقط في وسط هاد يعني كيسقط في وسط هذاك لو نوايو هادي فهاد لا تيوري ديال رودروفورد داكوغ دونك هادي لا تيوري ديال رودروفورد من بعد دونك هادي اللي كانت عندنا في لا بروميير داكوغ ابخي جا هاد العالم ديالاش عالم دوبور اللي حاول انه يطور النظريه ديال رودروفورد وجا يضيف لها مجموعه ديال يعني ديال الفرضيات ومجموعه ديال الاحتمالات وبالتالي نجح هذا يعني العالم ديال بور انه يفرض الموديل ديال لاطوم داكوغ وحاليا كندرسوا يعني حاليا راه كندرسوا نموذج ذري ديال العالم دوبور داكوغ دونك هاد لو تيوري دونك يعني خاطئه داكوغ فوالا دونك لا تيوري اللي هي صحيحه هي تيوري ديال او بيان لا تيوري ديال بور داكوغ دونك عندك هنا الكترون عندك هنا واحد الالكترون فوالا كيدور على هاد دونك فوالا كيدور على هاد لاطوم شنو اللي ما كيخليهش انه يديفيي دونك عندك هاد جوج ديال لي فورس هما اللي كيخليوه انه يكون في واحد الحاله ديال الاستقرار داكوغ عندنا هنايا لا فورس فوالا عندنا لا فورس الكتروستاتيك وكذلك عندنا لا فورس سنتريفيك فوالا عندنا لا فورس سنتريفيك دونك هاد جوج ديال لي فورس هما اللي كيخليو هاد الالكترون انه يبقى في واحد الحاله ديال يعني الاستقرار اصلا هو راه كيدور داكوغ غير هو ما كيطيحش يعني ما كيديفياش يعني ما كيخرج ليناش على هذاك لاكوش داكوغ سي تري بيان كذلك عندنا هنايا واحد الفيتاس فوالا دونك هذا هو علاش الكترون انه ما كيسقطش لينا في وسط هذه يعني هاد لو نوايو داكوغ يقدر تكون عندنا هنايا واحد لوني او بيان واحد لوند يعني واحد الموجه داكوغ دونك فوالا دونك عندنا هنايا واحد الموجه يعني واحد لوند هذا الالكترون يعني واخا انه يخرج لينا واحد شويه من هاد لاكوش يعني يقدر انه يخرج لينا في هاد لاكوش اكيد انه غادي يرجع علاش كل هذا يخليه انه غادي يرجع حيت عندنا هاد جوج ديال لي فورس داكوغ فوالا هما اللي كيخليو ان هاد الالكترون يبقى في ايكيليبر اون بلس كيدور على هاد لاطوم داكوغ فوالا دونك هذا جوست يعني واحد يعني ليكسبرسيون بيان واحد لا ديسكريبسيون تفسير ديال هاد موديل دو بور او بين لا ديفيرونس ما بين هاد لا تيوري دو رودروفورد داكوغ فوالا والادوار ديال هاد لي فورس جو باس لا كيسيون 10 donnez l'expression la longueur d'onde voilà la longueur d'onde égale quoi égale m égale à quoi égale à voilà égale à h sur mv donc la longueur d'onde égale quoi d'après la constante de Planck égale quoi égale à h sur mv voilà la question 11 donnez l'expression de Ritz voilà. Faites attention à la relation de Ritz si l'infini égale quoi égale à quoi égale à h si divisé par l'énergie de cohérence voilà donc l'expression de Ritz كتساوي hc divisé par la valeur absolue ديال l'énergie de cohésion voilà donc l'énergie de cohésion وبالعربيه cohésion هي تماسك داكوغ فوالا الى عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش توضعوهم في لي كومونتير وبارطاجيو لو لين ديال الفيديو مع تو لي زيتيون باش ان شاء الله حتى هما ينضموا للقناه وتكون واحد الاستفاده اكبر اي فوالا بون كوراج